هذا الفيديو عن اغنية السيلاوي، وطبعا معلم جايب العيد باغنيته مثل العادة. ايش هاد؟ مو هيك؟ هدول المغنيين لازم يجوا لعندي اعطيهم دروس تهذيبية معلم. خلينا نبلش. مرحبا، كيفكم؟ شو الاخبار؟ ورجعت لكم اليوم بفيديو جديد، بس قبل ما نبلش بهذا الفيديو اذا مانك مشترك بالقناة زول اشترك وحط like وخلينا نبلش. السيلاوي ومن لا يعرف السيلاوي، اول من طالع ظاهرة تنزيل السما بالاغاني والعياذ بالله، يعني هو اللي طالع ظاهرة الكفر بالاغاني، هو اللي بلش بعدين كرر وراه معلم. المهم السيلاوي غاب سنة وفجأة فاجأنا باغنية جديدة، اسم الغنية الفي، والاغنية صار لها 10 ايام نازلة وعليها 5.5 مليون مشاهدة، يا ما شاء الله. وطبعا بندعي انه الله يحطها بالبنك وبلا طول سيرة، وخلينا نبلش. طبعا قبل ما نبلش روحوا تابعونا على الانستغرام، تلاقوا الرابط تحت بالوصف، او اكتبوا بالانستغرام نفس اسم قناتي هون، اكتبوا بالانستغرام بتلاقوني انا شخصيا. هون السيلاوي عم بيقلنا انه هو بطل، شوفوا كم سهم ضاربين عليه ولا سهم صايبه، بدها وحده. سبحانه سبحانه. حلو وصغير ومن هالقمر خجلان. حلوة وصغيرة ومنها القمر خجلان، جنن الديرة ومين ما شافها كسبان. حلو حلو، عامل البنت مكسب معلم. انت عم بتغني لحبيبتك، يعني هاي لازم تكون بس الك، يعني بس انت لازم تكون كسبان، مو مين ما شافها. يلا ما بعرف خيو يصطفل، كل واحد حر بحبيبته، يكسب ما يكسب يصطفل خيو. خيو حلو عنا بقى نحن السوريين، يعني في عندك لبنان، في عندك السودان، في عندك عمان، لبنان، السودان، في عمان. اسكت اسكت اسكت. ليش الشام يعني؟ حتى جمالنا بدكم تسرقوه يا اخي، يعني والله العظيم ما بصير هيك. خلاص كل خرا والبب يا زلمه. بعدين هاي اللي سرقت جمال الشام، يعني ما لقيت غير هاي، لو حلوة يعني كان فيها ما فيها، هاي رفيق احلى منها. بدي تفضل يعني تفضل تفضل الان، يعني تفضل سعد علاوي انت تفضل، يعني تفضل. بس بدي افهم المغنيين الايام، يعني بتحسن بروحوا على الكاتب معلم بدنا غنية وشوية كفر زكاتك، استغفر الله العظيم، يعني بس مو طبيعي، يعني بكل غنية لازم يكون في شيء. الشامي بيشبه بجبل الأعراف. والأفندي بنزل سما. وهلا ملك وما بعرف ايش، يعني ايش في؟ خفوا علينا حاجة يعني. هون اخونا عم بقول يعني من حضننا الدافي تاه الملك، يعني ضاع، يعني ما بقى يجمع، فهمتوا علي انتم ما؟ اولا الملائكة معصومين عن الغلط، طبعا في دليل على كلامي وهذا الدليل. عم بيخاطب حبيبته، قال لو ما حضنا الدافي لتاه الملك عكتافي. عزعمه لو حبيبته ما عندها حضن دافي لكان الملك من الملائكة تاه ضاع على كتافه. أعوذ بالله. قال الله تعالى في الملائكة: لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. بالاخص الملائكة اللي على كتافنا اللي بيسجلوا لنا سيئاتنا وحسناتنا، هو على هدول قصده. لو ما حضنك الدافي تاه الملك عكتافي. يعني كان فيك تقول لو ما حضنك الدافي ضيعت انا عقلاتي. خلاص كل خرا خرا يعني خرا خرا. علي الحلال انا محلي مو هون. لو ما حضنك الدافي تاه الملك عكتافي. يعني ما بدنا نبرك جنب ابو لهب بجهنم. تخيلوا نفوت على جهنم بتهمة انه عم نسمع هيك اغاني، والله شي خجل. لا لا عم بمزح، ان شاء الله كلها على الجنة بلا حساب ولا عقاب ان شاء الله. لو كان قبر تابوت جنبك جبل تابوت، بحكيها على الصوت ويا قلبي والكون. شوف يعني كلمات حلوة نظيفة، يعني شي مرتب، شي بنسمع، يعني انتوا اللي بتجيبوا الكلام لحالكم. ما ده حاجة عجيبة، يعني لازم تجيبوا الكلام لنفسيكوا يعني. هاي البنت بنتي ربيت عايدي. هاي بعد بعدي بس حنيتي. يعني شوف ما احلاك، ربيتها على ايدك ومدري شو، يعني حلو. يعني ضروري تجيبوا الكلام لنفسيكوا. يعني المصري ما بزبط معي انا، يعني حلبي ومصري لا يزبط انا. سيلاوي عم بمزح معك، ان شاء الله تكون تتحمل مزح. يعني شوفوا هون، يعني ضربه واحد طالع له ما بعرف طالع له من تمه، يعني ما ناقصني. انا فيلم اكشن معلم، بضرب هاد بشيل هاد، بس حلو حلو. انتو شو رايكم؟ اكتبوا رايكم تحت بالتعليقات. وبس والله لهون بكون وصلنا نهاية الفيديو. اذا عجبكم لا تنسوا تحطوا like، تشتركوا بالقناة، وبس يلا سلام. سيلاوي ترى يعني لا تاخذ الامور بمحمل الجد، الجد ولا الست؟ بايخة.